صلوا عليه. من شنو؟ من شنو يا جماعة؟ أها الحادث ده بجينا بختة. واحد سايق مرته سايق طفله ماشيين مشوار، جا واحد خش فيهم قتلهم الثلاثة. هل يا ربي مجهزين ديل؟ هل يا ربي ديل بينفعون الخير؟ هل يا ربي ديل بينفعون جمعة لما الجمعة؟ بينفعون شنو يا جماعة؟ والله غير الشيء بنعمل فيه ده ماشي بينفع. والله غير ذكر الله ما في شيء بينفع. والله غير تقوى الله ما في شيء بينفع. خليك مسيدي أخوك نعم الصبر يا ناس صرتي مسوح حبك حماني يا المرشدة. أنا تابع كمال الغروب، أنا من سبيل عاشقين شيخنا أبو الكامل الواصل الزهد معدوم يا أهل حبك حماني يا المرشد أنا تابع كمال الغروب، أنا من سبيل عاشق شيخنا. لما يكون عندك راي في ذكر الله دي بتبقى مشكلة كبيرة، مشكلة كبيرة يا جماعة، نسأل الله السلامة. ارفع أدنها. هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.